نكمل الإكزامان بتاعنا. Tu demandes à un ami le CDI. Qu'est-ce que c'est? Il dit. يبقى tu demandes انت اللي بتعملي الكيستيون، هنا il dit يبقى عايز الريبونس. برضو بيراجع تاني السي دي اي. احنا متفقين ما بيسأل على الابريفياسيون، السي دي ابريفياسيون بتاعت كلمة، الدي بتاعت كلمة، الاي بتاعت كلمة. نراجع مع بعض. C'est un centre de documentation d'information. C'est un self-service. C'est une récréation. مين اللي فيها 3 اختصارات؟ هي نمرو 1 والسي مع سنتر، الدي دوكيومنتاسيون، اي انفورماسيون. تبقى دي الريبونس. ناخد الاكزامان السويت بتاعته. Quand est-ce qu'on peut dire les répliques suivantes؟ نفس السيتواسيون. Tu dis il est super. Quand؟ امتى اقول il est super؟ هل tu décris ta copine ولا tu décris ton lycée ولا tu décris ta classe؟ نبتدي ناخد بالنا ان هنا il يبقى بيتكلم عن حاجه ماسكولين. طيب تا كوبين دي فيمينان، تا كلاس فيمينان، يبقى مين اللي هتنفع؟ tu décris ton lycée. يبقى لعبنا هنا بفيلم الفيمينان والماسكولين رغم ان ده سيتواسيون. on dit au gymnase. طبعا احنا عارفين الجيمناس اللي موجود في الايكول بتاعتنا، كنا واخدين الفوتو بتاعته هنا والجيمناس موجود عندي هنا. فاكرين لما كنا بناخد الاتيكات دي وبنوصلها بالفوتو بتاعت كل واحده فيها. on dit au gymnase quand on parle du matière, on parle des livres, on parle du sport. طبعا جيمناس انتوا عارفين بتقولوا عليها جيم، يبقى هنتكلم عن السبور. نيجي جزء الجرامير. choisis la bonne réponse. ليا بروفيسور. ابص دايما على الكلمه اللي بعد البوان. افوجئ ان البروفيسور هنا فيها اس، ناخد بالنا من الحاجات الصغننه، وزي ما علمتكم ناخد واحده واحده نجربها في البوان ونشوف الجراماتيكالمون ايه الاخبار. ليا كي بروفيسور، كون بروفيسور، كومبيان دو بروفيسور. طبعا جراماتيكال خدنا بالنا من الاس، فاللي تيجي معاها كلمه كومبيان دو. طبعا هنا اللعبه ان جايبين كومبيان دو مش او ديبي دو لا كيستيون، جاي ايه في المواتشي. زي ما قبل كده خدنا ان كومبيان دو بيتلعب بيها في كذا مكان، والليفر اهو في باج 43 قبل كده اتكلمنا وشرحنا في الكلاس كومبيان دو، وشوفنا كومبيان دو اماكنها متعدده، مره في نص الكلام، مره في اول الكلام، والكلام ده خدناه مع بعض في كايدو كلاس، فده بيرد على اللي اشتغلناه مع بعض. il y a terrain de sport. un دي طبعا ده مذاكره فوكابولير. هنشوف الارتيكل، طبعا دي بلوريال، هنا مفيش بلوريال. هنشوف الان والان، هنراجع مذاكرتنا، هنلاقي ان هنا لما كنا واخدين مع بعض في باج 42 لو تيران يبقى لو ماسكولين، يبقى هاخد 1. en le cours de musique ام طبعا ده واضح جدا فيرب ايمي، فيرب برومي جروب في البريزون. on دي انتوا متعودين انها ايكوال il في الجرامير، يبقى هناخد ام الترمينيزون او. point il y a dans ton lycée quel quand qu'est-ce que. نجرب نظريه الاستبعاد زي ما انتوا متعودين. quel لازم وراها نو، مفيش نو. quand il y a ton lycée ملهاش معنى، لكن qu'est-ce qu'il y a dans ton lycée يبقى بسأل على الحاجات اللي موجوده جوه الليسيه. ارجع للليفر تاني بتاع الايكول في باج 42. السؤال كان مباشر اهو، qu'est-ce qu'il y a dans ton lycée، عشان اثبت لكم ان كله بيجي منين؟ من الليفر. عشان كده واحنا بنذاكر ما نسيبش اي معلومه في الليفر. وبرضو الفت نظركم كاسكو هنا فيها ابوستروف لان اليا اولها فويل. il n'y a pas، اخد بالي ان الجمله دي فيها نيجاسيون. ordinateur dans ma classe 2 دي apostrophe 1. طبعا الراجل دو جرامير كان بتقول لي في النيجاسيون بحول الان والان والدي لكلمه 2، بس وجود الفويل هضطر اخد دي apostrophe. Pierre 4 heures d'anglais. on avait a، الثلاثه دول فيرب افوار. طبعا بيير هيبقى ايجال il، يبقى بالتالي هاخد لها ا. خلصنا الجرامير، ندخل على الجزء بتاع الميل كالعاده. سالو طبعا احنا متعودين يبقى سالو برد بسالو زي ما احنا متعودين. سافا طبعا بسأل عن الحال زي كومون سافا، فهنرد نقول سافا بيان، وممكن نحط ميرسي اسلوب تهذيب بوليتيس. كاسكو تو ام على ليكول. جه بقى يسالك ايه اللي بتحبه في الايكول. طبعا متعوده بتو هرد بجو، وده فيرب ايمي هتبقى جيم، واحط الحاجات اللي بحبها كلها، وبعدين احط في الاخر
à l'école. دي الفاسون دو ريبوندر، طريقة الحل. ارجع بقى في الليفر نفسي هنا في باج 42، دي الحاجات اللي كنا واخدينها في الايكول اللي ممكن تكوني بتحبيها. لا كور دو ريكرياسيون، لو تيران دو سبور، لو سي دي اي، لو جيمناس، لو سيلف سيرفيس. فحبيت اربط لك الاكزامان بالليفر، عندك كذا اختيار. طبعا غير دول احنا حلينا حاجات في كاي دو كلاس فيها افكار، كنتوا انتوا فاكرين بتقولوا بنحب البيسين، بنحب يبقى في سال دو ميوزيك، حاجات كتير كتبناها في كاي دو كلاس ممكن تقولوا احنا بنحبها في الايكول. ننزل تحت traite le sujet suivant، على اساس هنا جاي موضوع واحد بس. lis les informations de cette fiche puis présente ton copain en 4 phrases. اعطيني انفورماسيون يخصوا الكوبان بتاعي الامي ونعملها سو فورم دو فراز. فنشوف كده. نو روبير، يبقى انا هعرف صديقي، هقول ايه بقى؟ مون كوبان سابيل روبير، يبقى كده فراز. اج 15 ans، il a 15 ans. وفكركم ما كررش كوبان وروبير، استخدم il. lycée Saint-Louis، il est au lycée Saint-Louis، وما ننساش ماجيسكول عشان ده اسم الايكول. classe première A، il est en première A، زي ما كنت بعلمكم تكتبوا على الاتيكيت بريمير سكوندير. يبقى بالتالي كده شفنا اكزامان كامل بافكار كامله تخص لسون 1، وان شاء الله هنعمل اكزامان على بقيه اليونيتي ان شاء الله قريب. اورفوار يا جماعه.